فعمي يضنيني حتى أنتم تضحكون. بما يضنيني؟ بقانون يدخل به على لا داعي للذكر أكاديمية علمية وبدرجات، ويقول له قانون حديث ينجب لك قوانين مبسطة وآلات مبسطة وعلم مبسط ومعادلات مبسطة حتى لا ترهق الآخرين بشيء مناهج لا خفيفات ولا ثقيلات. فهذا قانون خفيف في الميزان، خفيف في المسقاء، ثقيل في يقول له لا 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 ماليش فيه ده. إذا أنت اللي تنوب عن العلم وتنم عن العلم، وأنت من ذا الذي يكتشف الحديث والجديد؟ يأتي إليك بقانون لتحديث منهج علمي، ولا بتقول الليلة تقيلة بقى على ما تتغير؟ لا، ده ربك يغيرها في طرفة عين، في برق البصر، في برهة عين. أمثالكم يروه بعيدا ونحن به نعيش. وفيه ومنه وإليه لابثين. قانون، أقول لك ده منهج دراسي. وأنت ولذلك موقع شعبولة الفلة شعبان أبو أحمد سيسرد عليكم بالاسم والعنوان والصفة والتاريخ والميلاد ما حدث معه من مقابلة وزراء وعلماء وأدباء وممثلين عن القوة في عالم الفوق، بتحط في مادة الثلاجات علشان يعزل بين الرطوبة والحرارة. فعندما تضحك حينما يكون أنا مضنى علي مما أراه وأسمعه في الأمة. لما عمي يقول لي دخلت على فلان بقول له قانون أنجب نهر معلق مياه، قال التكثيف المياه تؤدي إلى زيادة الرقعة الزراعية والرقعة السكانية، وشبر مياه أمامه شبر كهرباء، بداية لا نهاية أشبار مع مراعاة التشعب. اتجعز سيادة الأفندي الباشا مما يقال أمامه اللي المفروض أنه هو من يقوله، ولكن أشله الله لأنه ما طلب إلا الشلل ورد فعله أنه قال ماليش فيه ماليش فيه. ليه يا حبيبي؟ دي كتسونة ولا إيه للصداع؟ ده منهج قانون كوني، مثلث الأحياء الكونية العظيمة اللي لا ترى فيها إلا ساكنين، وأنت أول ساكن. لا انكسرت ولا اتفتحت ولا اتضغمت ولا اتنيلت. ما هو فضايحكم نزلها شعبولة الفل. امسك ايه والله قذفت القاذفي على موقع عزبة شاوى المحطة، قرية المثلث عزبة شاوى الحديث، الجمهورية العالمية المتحدة. فعندما يأتيني من خلال هذه الجمهورية، اشمعنى ما اتكلمش الا الزربيل ده؟ ليه؟ عندما كنا بنوزع القانون واخترقنا السفارات واخترقها الجندي سفارة سفارة، وكل سفارة تشكل عين لدويلتها بمصر، عندما يذهب هذا الجندي إلى سفارات العالم وعلى 40 موقع عبر العالم
والعالم يحتفل، ومنهم القرية اللي انت بوسطيتها، أولها به علم وآخرها لديه العلم. انت بقى اللي كنت في الحمام ولا كنت مع أهل الكهف لسه قايم دلوقتي؟ عندما ترتقي منبر تذكر بتقوى الله. ده إذا فيها رقي تاني، لأنك لا تعي على ما ارتقيت. قعدت تعمل درجات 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 لحد ما طلعت هنا والمصلين هنا. طيب إذا وقع ده بقى الهلال ده اللي طالع كوبري ده طالع 90 سلم ومعرفتش رقم واحد فيه إيه من عيل، قلت ده واحد بس، يعني الوحدانية رقم واحد، 1 جنيه، 1 شنف، 1 باء. لا تعي أن هذا الواحد بداخله مثلث ويشكل فجر. هو أنجب نواة العشار، تكامل نواة المنظومة الرقمية، وعندما تقتني نواة هذه المنظومة الرقمية من خلال 10 بقت 11. ما قابلتش ده في القرآن يا أستاذ الفاضل يا اللي طالع المنبر تقول الراجل ده بيقول كلام وزيخ، وفي ناس له فقاقيع من هواء تبث سمومها حبر الفقراء والمساكين والمحتاجين. ما يعني أنت اللي فيلسوف يا بقرة ميتة ونتنة؟ جزء منك اهو أخذته، أحيي بك من فضل الله وتكون أنت لها مسخة، لأنك خير مسخة. ده الدودة ياكل تمام. مش عارف أنا يا أخي أنت عامل في نفسك كده ليه؟ ما بصيتش في المرآة وما تعرفش إن قريتك يعني خلاص كله، يعني أنت مش عارف إن هي كلهم بيحبوا بعض بيحبوا بعض يا أبو جهل، وبيضحكوا عليك أنت عشان عامل مش فاهم. إذا أوباما فاهم والترلالا اللي هو عارف والدنيا كلها عارفة ويدعوا الله عرف علشان نصل معاهم إلى أن نصل للحكومة بآلة ديمومة لكل مواطن مع مراجعة الشركة بدفع الأجر الشهري القائم على أجر ثابت ماء وكهرباء. ألا لكل مواطن. إن لم تعي الحكومة دورها إيه حتى تعي آلات الديمومة وتكون هي المتحكمة، لأنها كذلك ونريدها هكذا. نعمل مغشى علينا يوجد المضاد وكل شيء في الحرجاية وكواسر جمع كوثر. آلة لكل مواطن تعمل بالديمومة القائمة على الدفع الذاتي والزايد مستهلك. زم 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 ما فيش زمي. ليه؟ لأنها نسبة وتناسب. هوريك الطاقة الثابتة، الكتلة زائد ثبات الطاقة، كيفية الحفاظ عليها يساوي حركات دائمة رد فعل هذه الكتلة اللي تشكل خيبتك التقيلة. يلي بتقول لي هو فيه ايه؟ طلع تفعص في عينيك وانت راجل بترتقي منبر المفروض تمتلك مثلث علم القبل وعلم البعد، وتنبئنا بما هو حديث يا هدهد، وتنبئنا من سبأ بالنبأ. جاي تشتم فينا واحنا بنقول لك مش عارفين نعدي حرف واحد من القرآن، حرف الألف، ألفية بها نواة ظل لا نهاية له إلى أعلى وإلى أسفل، ونحن في سجين إلى أن يعافينا الله منك ومن أمثالك وهم أقلاء. شوف اما يضحك عليك فئة، ده أنا ليهم جايزة عندي. اللي ضحكوا عليك دول أنا هعطيهم جايزة، جائزتهم حينئذ ستراها بعينك، لأنهم وعوا ما فعلوا، ومنهم من هو أفصح منك لسانا وأوعى منك علما. هل تعي ما تسمع بقى أنت؟ يبقى أنت في نص القرية وراجل بترتقي منبر وأنا بتكلم في حرف ألف من قرآنك وتقول لي جيب قرآن جديد. طالما ما فهمتش من القديم حاجة يمكن الجديد يخليك تغير وتفهم.
وهذا الجديد ما تعداش حرف واحد من قرآن الأمم كافة، ما اختصش به المسلمين ولا اليهود ولا المسيحيين ولا الكفار. ده نزل إذا أبى ما ذكرناه الدود له به رسالة، لأنه مستخلف باسمه وصلته، صلاته وتسبيحه. اسمه دود مرسل بهذا الاسم، خليفته مثلث الحرير. خير أمين هو مستخلف من قبل الله علينا بصير إن خنقنا أعيننا. العين كبوت اللي إحنا فيه يكفي يكون شاهد علينا مما نحن فيه. الإصرار على أن تكون الصم وأبكم مع سبك الإصرار والترصد، تأكد أن هذا هو مطلبك من الله ويعطيك إياه، ولكن لابد أن تعي أنك طلبت من الله، إن كان مثلث الرحمن أم الشيطان. يعني القرية ده الجمهورية العالمية المتحدة، يعني بها الهندوسي، بها السيخي، بها الفيخي، بها المسيحي، بها اليهودي، بها الكافر، بها النمساوي، بها السيستاني، بها ما هي بها كل ده، ولكن كلها واحد وأخوة، وبيتجوزوا من بعض وبيضحكوا مع بعض وبيهزروا مع بعض. تيجي انت تنفخ الكور يا دبور، طب انفخوا بالحق لا تنفخ بالباطل. تكلم بمصطلحات علمية نعيها ومعادلات رقمية إن لم نعي الاسم. الرقم يفهمنا يا سيدي، إن لم نعي الألف إنه ألفية، يمكن عندما نعي أن هو حرف واحد يبقى طلع من ذاته واحد، تعريف بأنه واحد، والواحد عرفنا الوحدانية لله اللي وضع لنا فجر واحد بداية اللا نهاية قائمة على الزوجين وفي النهاية إلى الواحد، ينسفها نسفة من كل شيء بمقاييس دودية. فيجينا في قريتنا آية عظيمة ومتحدة، ولكن بها أصحاب العلم المخضرة اللي يلاقوا زبون مقطف كده يقوموا زقينه. فقال لك المقطف أبو ودنين يشيلوه اتنين. قلت لا، ده أنا هشيل مقطفين، خيبة تقيلة وخيبة خفيفة مع مراعاة تحديد الميزان، بدل ما اجيب معايا شركاء بقى ويقرفني كل شويه اقول له مش هيدي انا امشي كده هو يعمل قبالي كده يعمل كده، لا انا اقوم شايل الودن ده على الودن دي وبايد واحده، امسك الزوجين كده بالميمنه بيميني وامسك المقطف الثاني ده بيساري، يبقى الميمنه والميسره، واشيل مقطفين الخيبه الثقيله وامشي اعمل كده. ما هو لازم اعرج ليه؟ اصل في خيبه ثقيله وفي خيبه خفيفه. فالمظبوط المثلث تلاقيني ماشي مظبوط، يتعرف ان ده مثلثه مظبوط، لكن ماشي يعمل كده يبقى في خيبه ثقيله وخيبه. طب هو لو خد مقياس الخيبه دي الثقيله الطاقه الثابته زائد ثبات الطاقه الحفاظ عليها يساوي حركه دائمه تكثف خيبه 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 مع مراعاه تورث واهله يورثوا خيبه امه. ليه؟ لانه لم يتقص، ما سمعش الراجل عن يعني ايه ليل المسلم، هو في ايه؟
ها هو فيه ايه؟ هو فيه ايه؟ ها هو فيه ليه يا اخويا كنت انت ميت صاحب الحمار ولسه صاحي؟ ولا كنت نايم مع اهل الكهف سنين عدد 20 سنة المثلث بيطحن في مفرمة مثلث الأحياء الكونية اللي أنجبت وربت مثلث كوني عظيم أنجب، وعندما يكون في مخاض وفي حالة إنجاب لا تزعج. أحسن لك حتى لا يتأذى أمثالك من الأنفس اللي صمدت 20 سنة وتتفاعل مع الموقع عندما بدأنا من أول وهلة. ألا تعي موقع شركة الدائرة الثلاثية للأبحاث العلمية والإعلام؟ ما انتش عارفها يا ضال يا تايه، خسارة فيك اسمك، وأنت أنت يا سيستاني، سيستاني يا سيستاني، ما عرفتش اسمك، وإنك موصوف على ورق اللوف تبع الحلوف تقوف في القوف في البوف. طب افهم ماشي ازاي يا حلوف. ها شفت معنى اسمك يا سيستاني؟ سيستاني. الحمد لله يرينا المتشابهات في الأفق المبين ونسبح بحمده بحمده. أنا السيسي الأولاني السيد الرئيس بارك الله له فيما أعطى، رئيس جمهورية مصر العربية، فريق أول عبد الفتاح السيسي. يعطينا المتشابهات رقم الواحد اللي ضرب بنا ولنا وفينا المثل القائم على التواضع المجسم اللي تراه بعينك يا سيستاني. فهمت الأولاني عمل إيه؟ تواضع ونازل لسيدة أنهشها ذئابك اللي داخل صدرك تتفضفض وأراها الآن يا سيستاني. ده قريتك قرية عظيمة هيغطيها إعلام العالم كله، لأنها أعظم قرية تكون خير قرية من أنفس طيبة، أقل شيء يرضيه. ولكن لما تنفخ في الكور يا ضبور؟ دي شركة يا ابني ليها كيان وعملاء بره وجوه، وذكرت مصر بره بما أدراك وما أدراك بمصطلحاتها العلمية اللي لا تعي عنها شيء. ميم ميم ياء ميم صاد ميم ياء ميم ميم الدائرة المغلقة الذرة الأولى، هنا الجنة الصغرى المؤدية إلى الجنة الكبرى، ومن كل جنة جنة الصغرى. ادي الميم الاولى اللي بيها اول الازواج. اذا مش شايف نفسك ذكر وانثى، عرق ذكوري وعرق انوثي في واحد، ويجوج وماجوج بتاكل الاخضر واليابس، الفاصوليا والبازيلا والملوخيه الناشفه والخضراء. انت بص لجسدك يكون لك ايه. يبقى ده ميم الدائره المغلقه الاولى، ميم الذرة الدالة عن المجرة. يبقى مين في الأول ومين في الآخر، وما بينهما الياء. أول الأزواج الليل والنهار، الذكر والأنثى، الإنسان والحيوان، الحيوان والإنسان. أزواج أزواج اضرب بالجوز بقى يا حاج. عديت من حرف الألف في القرآن إزاي؟ ما علمتناش علمه ده ليه؟ ما احنا مش عارفين نعدي من الألف. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، مش عارفين نعدي من الألف. ظل أو ألفية يوم بيه 1000 عام مما نعد احنا يوم الله ألفيته، يوم الزينة.
شهاب خليك محترم، ما تجيبش البهدله للنجم. النجم كان صادق مع ربه، ما تبهدلوش، خليك ولد صالح وبر. وعندما ذكرت بره كلمه زعلت ابوك، ابي الرب والرك ساجد. قلنا الحمد لله عوض عليه رب العرش العظيم بولد ارتقى المنبر، فتقوى الله يا هذا الولد في هذا المنبر، لأنك لسه ما اتعلمتش. تتعلم الأول وبعدين اطلع لما تعرف علم الألف، إنه ألفية به ألف عام ما نعد. إن لم ترى طالما ما شفتوش إلا واحد بس وحروف متشبكة، لا، اعرف إن له علم بداية اللانهاية وحروف متشبكة يمشي بداية اللانهاية على كل الأسماء. ماء يبقى ده ميم اسم بلدك، طلعتها له مش عارف اسم بلدك ميم. ميم الأولى اللي احنا جينا فيها دلوقتي، الميم الأخرى هناك. الميم بتاعت دلوقتي تعريف للي قبل، كنا بكتيريا ايه وخلق بعد خلق، وهناك نبقى ايه. سيستاني كن محترم، تعلم من السيد الرئيس. السيد الرئيس رئيس مصر بنشرح في أحرفها وأرقامها حتى نعي جميعا قدسيتها وحقوقها علينا، أن نبر أهلها ومن حولها إلى أن تنتهي بالأمم كافة مع مراعاة وضع الديمومة، وتكون مصر رقم 1 كما كانت وستكون وستظل حتى لو هجيلها من بره وفتح من بره إلى أن يعوا أهلها بالداخل.